الام المغربية كتختار العصير اللي غادي دير في رمضان، عصير l'avocat. رمضان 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 يا Impossible. هاد العصير تقدر تشوفوا نهار واحد je pense في 30 يوم، زعما باش تجي لك امك تجي مع عصير الفريز ولا اخو. لا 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 لا، ماشي الام المغربيه. رمضان رمضان ليتك دوما قريب. وعق الله الا شوف هذا هما العواصر اللي قالت لي امي، قسما بالله عصير الباربا وتتجي لي مع دانون، عصير خيزو مع الليمون. شوف هاد بالرجوله اخويا، هادي حقيقة fact. عرفت اخويا، ما فهمت انا امي علاش ما تقاد ليناش اخو شي عصير بحال العواصر تاع الناس العاديين. بالرجوله عصير تاع الباربا صاحبي، what the fuck اصاحبي، تتسلقها ولا تقول لك هاك شرب شرب، تقول لك امك هاك شرب شرب هاد العصير وذوقو وقلع ديالاش وانت تشرب وتجي يراه دايرة لك مع شي جوج فرماجات تاع كيري وشي دانون تاع pistache ولا شي حاجة. بالرجوله خيزو مع الليمون، هاد العصير هذا بعدا مشهور، خيزو مع الليمون، تتلقى دوك الزبيلات تخيزو عليك. دانون شتو، دانون اللي قلت لكم، هذا هو السر باش تنجح الوصفة. دانون velouté ديال ال vanille ولا ديال ال fraise. شنو هذا؟ C'est bon اخويا، فينا هما ايامات c'est bon.